دكتور ابراهيم القناص، اول نبارك لكم هذا الانتصار، بطولتين من اصل 4 بطولات سعوديه، تبقى خطوه فقط هي كاس الابطال، قد يكون الهلال فعلا ايضا هو من المرشحين لهذه البطوله، نتاج كبير ونتاج مميز لهذه الاداره الهلاليه ولهذا الطاقم الفني. اولا بسم الله الرحمن الرحيم. بطولتنا الحقيقيه اليوم السلام، بالتشرف بالسلام على سيدي ولي العهد الله يحفظه، وثانيا نهنئ القياده الرياضيه على انتهاء بطولة كأس ولي العهد بشكل جيد ومميز، وثالثا أهني صاحب السمو الملكي الأمير عبد الرحمن بن مساعد رئيس نادي الهلال، وأتمنى له العودة بالسلامة والشفاء إن شاء الله، ونهنئ صاحب السمو الأمير نواف بن سعد على أيضا مجهوداته مع الفريق، وهنئ أبطال نادي الهلال بقيادة سامي الجابر، وهنئ أعضاء الشرف الحقيقة الذين دائما ما يقفون خلف هذه الإنجازات، فلهم التهنئة جميعا. نادي الهلال ولله الحمد لا يغيب عن المنصات التتويج أبدا، لا شك أن التهنئة موصولة لجميع الجماهير وإدارة ومنسوبي نادي الهلال. دكتور ابراهيم، قبل قليل بعد التتويج شاهدت واياك احدى الصور الجميله جدا من المدرب جريتس الذي كثيرا ما يشاد بتعامله سواء مع اللاعبين او معكم كاعضاء مجلس اداره، شاهدنا يقلد ميداليته الخاصه لاحد ابناء المعاقين في صوره تبدو بانها جميله جدا وفريده من نوعها، حينما تجد هذا الانسجام ما بين المدرب وايضا احد الحضور لهذا الملعب وهم من الابناء المعاقين. نعم، حقيقه منظر جميل جدا ان نرى مدرب عالمي جريتس حقيقة يهدي الميدالية لإحدى المعاقين، فهو دائما لو تلاحظ في المباريات أول ما يدخل الملعب يسلم على المعاقين بابتسامة. لا شك الحقيقة أنه جريتس في هذا البيت الهلالي وكل البيت الهلالي ينظر إلى ذوي الاحتياجات الخاصة، ويشارك ليس بس في المجال الرياضي بل في جميع المجالات سواء ثقافية أو اجتماعية. نادي الهلال دائما وبشهادة الجميع متميز بأعضاء شرفه، بإدارته، بلاعبينه، بحتى الطاقم الفني، وكذلك نجد أنه جميع لاعبين المحترفين الأجانب في نادي الهلال دائما ما يشاركون ذوي الاحتياجات الخاصة، وشفنا أيضا صور كثيرة من لاعبينا. حقيقة أحبنا أن اسمح لي على أساس تنتقلون إلى لاعبين هالأبطال تجرون معهم لقاءات، لا شك أني في هالفرحة السعيدة. أيضا أشكر القناة الرياضية على هالنقلة الكبيرة بقيادة صاحب السمو الملكي الأمير سلطان تركي بن سلطان، وأقول له الله يقويك ويعطيك العافية، وحقيقة قناة ترفع الرأس. دكتور إبراهيم، أخيرا طمنا على صحة الأمير عبد الرحمن. لا بخير ولله الحمد، لكن تعرف الطيران والمسافة لا طب نصحوه بعد البطولة الآن ما قدرنا لسه. توفيق دكتور. شكرا.